صباح الخير عليكم العائله. المهم دابا كما كتشوفوا ان شاء الله غادي نمشيو نصليو صلاة الجمعة ونشاركوا معكم واحد المسجد اللي كاين هنايا في هافانا. تخيل معايا في دولة في الكاريبي غتلقى فيها مسجد، باش تعرف باللي الدين ديالنا منتشر في العالم كامل. هذه واحد الدبابة من عهد الاتحاد السوفيتي، خلاوها هنايا كذكرى. وصلنا للحومه اللي متواجد فيها المسجد، دخلوا نصليو معاهم ونشاركوا معكم الاجواء ونشوفوا المسلمين اللي كاينين هنايا واش اغلبيتهم عرب ولا cubanos. المسجد كما كتشوفوا هو هذا، سميتو مسجد عبد الله. اسحب، بسم الله. السلام عليكم. مسجد يا سلام جميل. هذا الخوت عائلة كوبيه اسلمات، وشوف سبحان الله الولد ديالهم طالع فيه النور. واحد، واحد، اثنان، اثنان، ثلاثة، ثلاثة، أربعة، أربعة، خمسة، خمسة، ستة، ستة، سبعة، سبعة، ثمانية، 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 ثمانية. أشهد أن لا إله إلا الله. Y su puesta en práctica. Así que Allah envía signos y alegrías a través de fenómenos para exhortar y hacerle a la gente escucharlo. I really love your voice. Amazing, ما شاء الله. Oh, ما شاء الله. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. ما شاء الله واحد الصوت عنده ديال الاذان. اغلبية ديال الشباب اللي تلاقيناهم هنايا من غانا، من اندونيسيا، وبزاف ديال الفلسطينيين، وكلهم كيجيو لهنا. اش كيديروا؟ كيقراو الطب، لان كوبا احسن تخصص اللي كيقراو هنايا في كوبا هو التخصص ديال الطب. بالدبلوم ديال كوبا تقدر تخدم به في البلدان وحدين اخرين. داكشي علاش اغلبية ديال الشباب كيجيو كيقراو هنايا وكياخذوا الدبلوم ديالهم بعد 6 سنين ولا 5 سنين ديال الدراسة. دابا غادي نخرجوا نتحاوروا مع الكوبيين اللي سلموا، نشوفوا كيفاش حتى سلموا وفوقاش انتشر هنايا الاسلام بزاف. السلام عليكم. الحمد لله. انت شو ما اسمك؟ اسمي احمد، انا من كوبا. نعم. انت كوبي؟ نعم انا كوبي. كيف تعلمت اللغة العربية؟ درست العربية في قطر. قطر. نعم. وكيف كانت الفكرة انك تدخل الدين الاسلامي؟ لان ما فهمت الدين المسيحي. ما فهمت الدين المسيحي. لهذا السبب اصبحت مسلم الحمد لله. كم سنة ولك انت مسلم؟ في سنة 2015. 2015، يعني 8 سنوات. 8 سنوات. ما شاء الله. الله يوفقك. احمد الخوت شاب كوبي، اسلمت في قطر؟ لا. اسلمت في هنا، كوبا. في هافانا. نعم. ما شاء الله، يعني ما اقتنعش بالديانة المسيحية ومن بعد قرا الدين الاسلامي وفهمه واصبح مسلم. دابا كما كتشوفوا السي احمد راه مسلم، هو كوبي. ما شاء الله لديك نور في وجهك. بارك الله فيك. والله العظيم. بارك الله فيك. متى تم بناء هذا المسجد؟ في 2015. 2015. نعم. ومن كان سبب يعني وراء بناء هذا المسجد؟ المملكة العربية السعودية. والله العظيم تحية لأهل السعودية، تحية لأهل السعودية في البرازيل، في الإكوادور، في كاع الدول ديال أمريكا اللاتينية. فين ما كنسول كنلقى أهل السعودية اللي كيكونوا هما السبب في بناء المساجد وفي نشر الإسلام في الدول ديال أمريكا اللاتينية. جزاكم الله خيرا. حبيبي شكرا، شكرا والله تشرفنا. هو تتشرفنا. في كثير من الكوبيين أسلموا؟ أظن في 10,000. 10,000 كوبي أسلموا. نعم، في 80 سنة. لا، لا، 30. 30. 30 سنة. 10,000. 10,000، يعني نعم. خلال 30 سنة الدراري تقريبا. 10,000 كوبي اللي أسلموا. ما شاء الله. كم اسمك؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن. أحمد تعال. بروما. تعال تساعدنا. هل يمكنك أن تشرح لنا كيف أسلم الأخ عبد الرحمن؟ يعني هو عنده صديق. صديق. وشيء هو كان في المسجد. في المسجد. وقال له هل تريد أن أدخل إلى الإسلام؟ وقال نعم. بس كيف اقتنع بالدين الإسلامي؟ Cómo descubriste el Islam? ¿Qué te inspiró a...? ¿Qué te admiró? Ya había pasado, ya había conocía de varias religiones, ya. Y vi que esta, alhamdulillah, no tenía nada que ver con la otra. La mejor. La mejor. La mejor, no. ما شاء الله. ولد في الشرك. يعني ولد في عائلة مسيحية. نعم، لا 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 لا، إيه، سانتيريا. سانتيريا. نعم. عائلة يعني تشرك أم نعم. Y entonces, pero siempre me jaló que yo sabía que había un solo jefe. لكن هو كان يعلم أن هناك إله واحد. لله Y entonces وحده. siempre, primero fui cristiano, no que me convertí al cristianismo, sino que visité las iglesias, أولا كان مسيحي. visité, alhamdulillah, hasta que زار الكنيسة. Descubriendo. fui, أيدي hasta que الحق. llegué al Islam. ما شاء الله، مرحبا بك، مرحبا. لما كتخرج من الجامع كتلقى الناس هنا كيوزعوا الاكل فابور. دابا غادي نمشيو لعندهم ونشاركوا معاهم غير الطعام. How long? هذا الاخ من اثيوبيا. You study. أنا أتكلم اللغة العربية. تتكلم شوي. اللغة العربية شوي. ماذا تفعل هنا في كوبا؟ أنا درست medicine. تدرس الطب. Medical school 6 years. 6 years، ما شاء الله. And how long you gonna stay more? I left in 5 months. 5 months. هذه 6 سنوات الدراري هو كيقرا الطب هنا، بقات له 5 شهور وصافي ويتخرج وياخذ الدبلوم ديالو. You will back to Ethiopia ان شاء الله. بعد ما كتخرج من المسجد كاين البيت العربي en face معاه، هو هذا اللي غندخلوا ليه، سميتو البيت العربي، Casa de los Árabes. دابا غادي ندخلوا ليه، يلا. Gracias. Design عربي. هذيك باينة جايبينها من المدينة القديمة من فاس. هذا بير بحال الرياض ديال مراكش يا الخوت، والله الا بحال الرياض. هادي كنتفكر هذاك الرياض ديال مراكش. ها انتم ها. دابا ما فهمتش كيفاش هادو كيقولوا، انا ما عرفتش، انا اللي عارف ان هاد ال design هذا كله design مغربي 100%. الحوض ديال الماء هنايا، البير وسط الدار، ها انتم كلشي، ها الزليج، كلشي مغربي. ها الزرابي ديال المغرب. Las dos color ¿Puedes entrar o no? No está cerrado. Las dos verde. Pero en Marruecos. هذا الكويت. Le pueden cambiar. هذا الكويت، هذه الامارات. هاد الهدايا اللي كتشوفوا كاملة كانت هدايا من الرؤساء ديال الدول وحدين اخرين، الفيديل كاسترو الرئيس الجمهورية ديال كوبا. كنت فتحوا هاد البيت وسماوه البيت العربي، وجمعوا فيه كاع داك الهدايا اللي كانت كتهدى لفيديل كاسترو، لان فيديل كاسترو كانت عنده شعبية في العالم كامل. غتفتح لينا واحد البيت تورينا حوايج اخرين. شوف الدراري السيوف هنايا من كل دولة. Yemen, aquí en Marruecos. هادو ديال اليمن، هادو من المغرب. Mukala, Mukala. مكحله، المكحله. Mukala de مكحلة. Marruecos. والله الا مكحله تهدات لهم من المغرب. الحومه اللي ساكن فيها الدراري زيزو ما فيهاش النعاس، فيها غير الصلصه والرياطون 24/7 هنا. الكوبيين عايشين واحد العيشة والله خوت ما كاينه بحالها عيشه والله. كتكون داخل الدار كتلقاهم كيسخنوا الماء ب les cosses ديال الضو، شي دياكر زعما العفو. شوفوا شوفوا دابا انا داخل الدار البيت فين ساكن، شوف شنو كتلقى. شوف شوف شوف. السفر الا ما كنتيش كتكرفس فيه ما كيتسماش سفر. بقات لي 4 ايام في كوبا وتسالاو لي الفلوس، وشنو كندير دابا؟ La carte guichet ديالي ديال المكسيك ما كنقدرش نسحب بها، ولكن كنقدر نخلص في بعض الاماكن اللي كيتخلصوا بالدولار. شنو وليت كندير؟ وليت كنشوف الناس اللي كيبغيوهم، حيت انا اغلبية الناس ما كيستعملوش، ما عندهمش la carte guichet يعني باش يخلصوه. شنو وليت كندير انا؟ وليت كنقلب على الناس اللي باغيين يشريو ب la carte وانا كنخلص ليهم وهما كيعطيوني الكاش. كاين اخي يزان ولا لا؟ صحيح. صحيح ولا ماشي صحيح؟ صعبة. الحياة صعبة. يزن رجع عنده حلاق خاص نيمار ياك. دابا غنمشيو الخط، دبرنا على واحد السيدة بغات تشري شي لعيبات ب la carte، وقيلا شي 25 دولار ولا 50 دولار، غندوزها ليها ب la carte ديالي وهي غتعطيها ليا كاش. باش نلقى ما ناكل. مولا الدار هي اللي دبرات لينا على السيدة اللي باغا تشري بالدولار كما كتشوف. غادي نمشيو نشريو. Vamos a comprar. Sí. Dólar, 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 money, dinero cash. cubano. Plata, plata, plata. Plata, es lo que no hace falta. اه هي اللي ناقصانا. قالت لكم زيزو الوحيد اللي ما تحرفش ليها الخوت. دابا كما كتشوفوا جينا معاها، بغات تشري شي صابانات ديال الناموسيه، وقيلا غتاخد جوج دايرين 25 دولار الوحده. المهم ديبانيو بهاد 50 دولار تقدر دوز ليا هنايا في كوبا، الا اقتصدت تقدر دوز ليا يومين 3 ايام هنايا.